السلام عليكم، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ربي يحفظكم ويسعدكم. سووا متابعه ولا اكسب لور. هاي الورقة نتائج اعتراضات النجف الاشرف، راح اخليها بالانستغرام حتى تكون واضحة، الكل يدخل عليها يشوفها. وادخل، وشلون تدخل على الانستغرام؟ تفتح التيك توك، تلقى علامة الانستغرام، تضغط عليها وديك الانستغرام، او اخلي لك ال user مالي. المشكلة مو هنا، المشكلة بعد التصحيح اكو جامع، وبعد الجامع اكو مدقق، وبعد المدقق اكو كنترول. شوف هاي المصيبة هنا. هذا طالب من النجف الاشرف 48 بالورقة مالته، جايب النتيجة 48، اعترض. ايش صارت 48؟ توقع هاي قدامك صارت 98. شوف هاي الاعتراضات كلها اغلبيتها، يعني هاي اللي غير مطابقه، 44 صايرة 50، 71 صايرة 81. انا بس اسال وزارة التربية، يعني هذا المدقق من يجي يدقق؟ هو غير قبله جامع، يعني الجامع ما يشوف والمدقق ما يشوف؟ معقولة يعني هاي؟